السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة ديال طريق لاتينو بلوك. كنتمنى الدعم ديالكم القناة ديالي باش نلحق لكم الجديد في الجديد. كما كتشوفوا الدراري، صراحة كاينه بزاف ديال الحوايج، يعني كحنا مغاربة الذين يعيشون في امريكا اللاتينية. بلاك تحياتي قبل ما نبدا الفيديو، تحياتي الاصدقاء ديالي اللي كاينين في امريكا اللاتينيه، خصوصا الناس دراري ديال البرازيل، الناس اللي عايشين في الاوروغواي، تشيلي، هنايا في بوليفيا، في الارجنتين. تحياتي لكم خاصة الدراري من هذا المنبر هذا، وشكرا للمتتابعين ديالي في هذه القناة هذه. دراري، اليوم الموضوع اللي بغيت نهضر لكم اليوم، الموضوع هو اللي صراحة باش نكون معكم franchement هو la réalité ديال بزاف ديال المغاربة اللي كيطيحوا في واحد الغلط، وهذا الغلط هذا كيتندموا عليه بزاف. OK الدراري، باش نكونوا واقعيين، حياة في أمريكا اللاتينية، كيف هي الحياة في أمريكا اللاتينية؟ واش كاينه ما يدار؟ واش نقدروا ندبروا على راسنا؟ واش نقدروا نضربوا شي تجويجه ندبروا على راسنا؟ واش هذا زعما الدراري باش نجيكم نيشان، مؤخرا ولاو بزاف ديال المغاربة كيجيو لامريكا اللاتينيه. OK، يعني منهم البرازيل اللي كيمشيو كذا، اللي كيمشيو كذا، ولكن هو المشكل هو كيجي بنادم بلا objectif، او لا كيجي على حساب واحد ال méta، داك ال méta ما عندها حتى شي معنى، فهمتوا؟ كيخرج فيها خاسر. OK دراري، باش نكونوا واقعيين، واش بنادم قادر يدبر على راسو في امريكا اللاتينية؟ واش الدراري انا اللي كنعرف امريكا اللاتينية كاملين عايشين العذاب، كاملين مطلقين وهربانين، ولا كاملين ولا كاملين ولا كاملين؟ هناك اسئلة متعددة كتجيني بزاف ديال الشباب المغاربه، وكنحاول مثلا انا كمغربي عندي واحد petite expérience وكنحاول مثلا نتقاسم معكم، فهمت؟ شوفوا الدراري، باش نجيكم franchement، انا اعوذ بالله من كلمة انا واحد الانسان احب الخير للناس، ماشي مكروه، بالعكس ما نحسدش ولا شي حاجه، ولكن كيعجبني مثلا نهضر نيشان و franchement واقعي. واش بنادم يجي لنا يدبر على راسو؟ واش فيها l'opportunité؟ واش كاين بزاف ديال الحوايج؟ واش انا الدراري باش نهضر معكم انا، يعني حسب التجربة ديالي، باش تمشيو يعني تجيو هنايا لامريكا اللاتينية، الا بغيتو تجيو هنايا لامريكا اللاتينية، كاينه اغلبية كيجيو على واحد الحاجة، هاد الحاجة هو الزواج. وهاد الزواج هذا ولا خيتي ولا كتكومونيكا مع شي وحده مثلا في شي بلاصة، انا ما كنصحش الدراري، فهمتي؟ كنصح الدراري اللي عندهم كيقدروا عندهم بروجيات في راسهم وكاين ما يدار. كاين انا مثلا كنعرف بزاف ديال الدراري تبارك الله عليهم مغاربة خدامين، ما مزوج حتى شي خيتي، ما عندهم علاقة مع شي خيتي، ماشي على جاش على حساب شي خيتي، خدام عندهم مسائل ديالو، projet ديالو، حرك مع راسو، كيقدر يهود المغرب، كيدبر على راسو وكي هذوك محرك. وكاين واحد النوع الاخر اللي مثلا كيتكل على خيتي، وهذاك اللي كيتكل على خيتي مشكل كبير. اقسم بالله الدراري جاتني الضحك، مشكل كبير. علاش؟ حيتاش العذاب، والعذاب غيكون اليم، يعني كتجي كتقول لك لا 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 لا، كل كاين انواع، كاين البنات وكاين البنات وكاين البنات. يعني اللي كنقول الدراري ما يتكلوش، يعني مثلا يجي يخدم على راسو، يعمل راسو باش ما يطيحش في la merde، بقاش في الاخر تخرج بال zéro، فهمت؟ واصلا انت ما جيب بجوج zéro، غتجيني هنا تخسر، تضرب راسك في جوج zéro اخرى ولا 4-0، فهمتي؟ الانسان يعرف شنو فيك يحط راسو السلام. الدراري كاينين مغاربة والله العظيم تبارك الله عليهم، جايبين راسهم خدامين كذا تبارك الله. كاين مغاربه ما تخممش تخافش عليهم، دموغ عقل، فهمت؟ وكاين مساكن الدراري اللي كتبغي تدبر على راسها وكطيح في الاخر في la merde، وهذا اللي كاين. والله يسهل الدراري كاملين، الله يسهل اخوتي المغاربة كاملين. تحياتي لكم. حاليا باقي بوليفيا، اخر الفيديو ان شاء الله غادي يكون قريب، غادي نصور لكم من الى كتاب من بيرو، لاني غنغير المسار. وكنتمنى الدعم ديالكم للقناة ديالي، وتهلاو في راسكم، وتحياتي لكم واخوتي المغاربه، والله يجيب لكم السهلة والتيسير.